واش كنتي عارف ان الواقع اللي عايشين فيه بزاف ديال المغاربة مختلف كليا على داكشي اللي كنشوفوهم حنايا بيه؟ الاغلبية ديال الدراري تيحسوا براسهم ضايعين في هاد البلاد، الفرص قليله والتعليم ما كيوصلناش لداكشي اللي بغينا، واللي عنده طموح كبير كيصادف صعوبات كبر منها. حتى في الحياة ديالنا اليومية كاين بزاف ديال الامور اللي ما كنشوفوهاش حنايا. البطاطا غلات، مطيشه غلات، المعيشة كاملة غلات، والاختلاف الكبير بين المدن والقرى، بالعربية بالمدينة والعربية. ولكن واش عرفتي شنو اللي يقدر يبدل لك حياتك؟ واش عرفتي ان الحل ماشي في الفلوس ولا في الوظيفة؟ هادشي اللي غادي نقول لك دابا غادي يبدل لك عقلك. باغي تعرف الحقيقة كاملة؟ خلي معاك شي like و partager معاك هاد الفيديو، وما تنساش دير معاك واحد ال abonné، وال partie الجاية غتكون مشوقة.